كتفيق كل نهار وكتقول باقي في بلاصتي انا كيف انا، ما تبدل عليا والو. ولكن واش كتسول راسك علاش؟ يمكن كتحس في الداخل ديالك مكرفص، ويمكن كتحس براسك صفر. يمكن فاش كتكون بوحدك كتحس بالثقل ديال الكون فوق منك. ولكن واش فكرتي شحال من مرة طحتي ووقفتي؟ شحال من خيبه امل، شحال من صدمة، وشحال من علاقة قتلاتك شوية بشوية، وانت مازال كتسمعني لدابا وصوتي في ودنيك ومازال على قيد الحياة. يمكن صحتك النفسية في الحضيض، يمكن الجسم ديالك عيان مهلوك، ويمكن راسك عامر بالقيل والقال. ولكن كاين شي حاجة فيك كترفض تستسلم. راك راجل ولكن ماشي آلة وماشي روبو. راك قلب، دم، خوف وجروح مخبيه. وهاد الجروح ماشي دليل على ضعفك، ولكن على قوتك، حيت انت اللي هزهم بلا ما يهزهم شي حد معاك. خويا وصديقي، الحياة ماشي سباق، وماشي خاصك تكون كامل باش تبدا. خاصك غير تقرر تنفس، تقرر ترتاح، تقرر تسمح لراسك تغلط وتعاود توقف راسك. قلبك، صحتك، جسمك، رجولتك وطفلك الداخلي كلهم كيبغيو منك تهلا فيهم. وانا هنا جيت باش نقول لك راك باقي واقف، يعني باقي ممكن. وما تنساش انا لبنى سهير، وغادي نبقى نشعل فيك الشمعة حتى تولي نار، ماشي رماد، ماشي بوحدك، وحتى حاجة ما سالات.